السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بفيديو جديد من سلسله تعلم اللغه الفرنسيه، فيديوهات قصيره اقل من 10 دقائق وبالافاده ان شاء الله، ويكونوا مفيدين لكم بزاف. تنتمنى اللي ما شافش الدرس الاول والثاني والثالث والرابع يرجع ليهم، فهما قصار بزاف. الفيديوهات كلهم تقريبا فيهم 7 ديال الدقائق 3 ديال الدقائق، ما طوالش. تنتمنى انكم ترجعوا لهم لانهم مرتبطين وغيفيدوكم بزاف. الدرس ديالنا اليوم هو لو ماسكولين اي لو فيمينين. Le masculin et le féminin. Premièrement, je retiens, après نديرو des exemples. Tous les noms sont masculins ou féminins. كاع الاسماء يا اما تكونوا masculins ou bien féminins. Les personnes, les animaux, mais aussi objets. Les plantes, on dit qu'ils ont un genre. تنقولوا ان عندهم un genre. واش féminin ou bien masculin. اوتوماتيكمون تلقى السؤال ديفيني ولا ديتيرميني لو جونغ دان مو. راه تشوف لو جونغ، راه واخا ما يقولوش لك ماسكولين ولا فيمينا، خاصك تحدد لو جونغ راه هو ماسكولين و فيمينا. بوين فينال، خاصك تكون عارف ان لو جونغ ديال ان مو هو ماسكولين او بيان فيمينا. اون ريكوني لو جونغ دو نون او بوتيت مو بلاسي دوفون لوي. تنعرفوا لو جونغ ديال واحد الكلمه من خلال واحد بوتيت مو، واحد الكلمه صغيره تتكون دوفون لوي، تتكون قبل منه. باغ اكزومبل سنا واحد لو مو قبل منه كاينه ان، بحال مثلا ان غارسون. اوتوماتيكمون هذيك ان راه ديال لا بروميير بيرسون دو سينغولي، وما بروميير بيرسون ماسكولين ديال لو ماسكولين. استسمح، شفنا لو فهي ديال لو ماسكولين سينغولي. لو نون اي ماسكولين. الا شفنا ان و لو قبل من واحد لو مو، دونك هذاك لو مو راه ماسكولين. لو بالون ان اربر، لو بالون دونك بالون ماسكولين. ان اربر ماسكولين. عندنا اون ولا، الا لقينا اون ولا لا لو نون اي فيمينين. لا شاز اون بالين. لاحظتوا تتكون اون تتكون لا، وفيمينين اغلبيه تتكون فيه في الاخر. on peut deviner le genre du nom de personne, la grand-mère, le policier. On ne peut pas deviner le genre des choses, il faut les apprendre par cœur. les choses ما تنعرفوش ديالهم، خاصنا نعرفوهم، خاصنا نكونوا حافظينهم عن ظهر قلب. les choses. Le féminin se forme en général par l'ajout d'un e au nom masculin. Le féminin se forme en général par l'ajout d'un e au nom masculin. أغلبية لو فيمينين تنزيدو او في الاخر ديال لو ماسكولين، وبالتالي تنحصلوا على لو فيمينين. ان enseignant، une enseignante، un enseignant، une enseignante، un enseignant masculin زدناها une enseignante. Parfois le nom masculin se transforme complètement au féminin. وبعض المرات لا بغينا نحولوا واحد لو ماسكولين للفيمينين تيتغير كامل، تيتغير لو مو كامل. بحال مثلا هنا لو كون المؤنث ديالو لا تروي، لاحظتوا تغير كامل لو مو ترانسفورم كومبليتمون. هنا لو ماسكولين lorsque le masculin d'un nom se termine par e, seul l'article un, une, le, la permet d'identifier le genre. الا كان واحد لو ماسكولين تيسالي لنا اصلا هو ب ما يمكنش نحددوا لو جونغ ديالو. واحد لو مو تتسالي لنا اصلا ب ما يمكنش نحددوا لو جونغ ديالو الا بهاد لي زارتيكل ديفيني و انديفيني. ان، اون، لو، لا. باغ اكزومبل الا صنا قبل منه لا فهو مؤنث، الا صنا قبل منه لو فهو مذكر، صنا قبل منه ان فهو مذكر، صنا قبل منه اون فهو مؤنث. لهذا واخا يكون فيه في الاخر، حيت كاينين ديمو اللي تيكون فيهم وهما ماشي فيمينا. باغ اكزومبل هنايا
فيهم او كيف الفيمينا كيف الماسكولين. يعني باش نحدوا علاش بغينا نهضروا حنا غنزيدوا ليهم واحد لارتيكل ان ولا اون ولا لو ولا لا باش نحدوا واش بغينا نهضروا على المؤنث ولا المذكر. بحال هنايا ان إيليف، إيليف هو تلميذ. إيليف تتكتب بحال لاحظتوا إيليف إيليف، ولكن حنا باش نحدوا واش مؤنث ولا مذكر في واحد الجمله تنزيدوا قدامها واحد لارتيكل ان إيليف، اون إيليف. ان إيليف راه هي مذكر، اون إيليف فهي مؤنث. تنظن هذه مفهومه. La terminaison du nom masculin est parfois modifiée au féminin. وبعض المرات لا تيرمينيزون ديالو تيتغير، تنبدلو لا تيرمينيزون كامل ماشي عاد بحال حنا لاحظنا مره قلنا ان تنزيدو عي او، مره اننا تتكون عندنا اصلا او تنحدو بلارتيكل ديفيني او بيان انديفيني ان اون و لو لا. هنايا قلنا انه تيتغير لا ديتيرمينيزون ديالو تيتغير كامل موديفي. ان انستيتوتور لا بغيناها في المؤنث في لو ماسكولين. اون انستيتوتريس لاحظتوا اور تحولات لغيس. وهادو تنتمنى انكم تشدوهم كقاعده، فين ما كانت عندنا اور تتحول لنا لغيس. اكتور اكتريس. ان فولور اون فولوز، ان فولور اون فولوز. un prince une princesse، un prince une princesse. لاحظتوا سي او ولات عندنا او دوز اس او في لو ماسكولين. ان شاء الله غنعطيكم واحد الجدول غنحطو لكم في صندوق الوصف، واحد الجدول فيه بزاف ديال لي زيكزامبل، حيت ما يمكنش غنديروهم كاملين، بزاف ديال لي زيكزامبل على كلمات ملي تيتغيروا في الفيمينا اش يوقع فيهم. تنتمنى ان الدرس يكون مفهوم. وكخلاصه لهذا الدرس كامل، اول حاجه غنقولوا ان لو ماسكولين و لو فيمينا، لو ماسكولين و لو فيمينا تنسميوهم دي جونغ. الا عطاوك واحد لي مو وقال لك ديفيني ولا ديتيرميني لو جونغ، اوتوماتيكمون غدير واش فيمينا ولا ماسكولين. وباش نعرف واش فيمينا ولا ماسكولين بعض المرات يكون عندنا واحد لارتيكل قبل منهم، قبل من هذيك لو مو. لارتيكل ان و لو تيدلنا على لو ماسكولين، ولارتيكل اون ولا تيدلنا على لا فيمينا. الا لقينا لو ولا ان راه تنقولوا ان لو جونغ ديال هذاك لو مو سي لو ماسكولين. الا لقينا اون ولا لا تنقولوا سي لو جونغ ديال هذاك لو مو سي فيمينا. وقلنا ان لو فيمينا واحد ان مو ماسكولين بغينا نحولوه لفيمينا، عندنا قاعده اننا تناجوتيو او في الاخر. وبارفوا ما تكونش عندنا ديك بارفوا تتغير كامله، وعندنا حالات اللي تنغيروا عي داك ديتيرمينيزون بحال فولور تتولي عندنا فولوز تنحيدو عي داك الاخر هو اللي تيتشونجا. وبارفوا تيكون عندنا بحال لو ماسكولين بحال لو فيمينا تيكتبوا بحال اللي تيحدد اشنو هو لو جونغ ديالهم واش ماسكولين ولا فيمينا هي لارتيكل ديفيني ولارتيكل انديفيني اللي هما ان اون لو ولا. وان شاء الله غندير لكم درس ديال لي زارتيكل ديفيني وانديفيني، هو الدرس اللي غادي يجي ان شاء الله من مور هذا الدرس، باش دائما تشوفوهم تعرفوا اشنو تنقصدوا بهم. تنتمنى الدرس يكون مفهوم. ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وتضغطوا على زر اللايك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق.